فما un autre type de laser, c'est pas le laser épilatoire. Donc فما d'autres types de laser اللي نجموا ينحيوا les taches brunes وينحيوا البسخالة اللي تحكي عليها. باهي يعطيك الصحة. يعني عملت مرة سيون كيما نقولوا لازير عادي معناها وما نحاليش. عادي ايش معناها épilatoire؟ en principe قالت لكم برانسيب. لا ليبيلاتوار بالعكس، ما اللازير ايبيلاتوار ما لازموش يتعدى على تاش برون ولا بوسترالا ولا اي حاجه، ما ينحيش. خاطر اللازير ايبيلاتوار لو بوت انه هو ينحي الاشعار، ما لازمنيش نعديوه على لي تاش هذوما. اما فما دوتر تيب دو لازير اللي هما ينجموا ينحيو لي تاش برون وكل. باهي جوستومون دكتور، فما شكون يسال فينا تلقى عندها دي تاش برون والا دسا والا عندها مشاكل في البشره نتاعها في وجهها، وتسال اسكو نجم نعمل وقتها لازير والا لا؟ باهي بالنسبه لللازير اللي حكينا عليه قبيله سي لو لازير ايبيلاتوار اللي هو ينحي الشعر، هذيك سي اون كاتيجوري ابار. فما لو لازير سي او 2 اللي هو مجهول باش ينحي لي سيكاتريس لي فيرجوتور، دونك اللي هو اللازير سي او 2 نسميوه، سي حاجه اخرى معناتها على روحها. فما لو لازير فاسكولير اللي هما سورتو بور لي فاريس اي لي فاريكوزيتي. فما لو لازير كو سويتشي بور لو ديتاتواج، وفما زيد اللي هو ينحي البلايص الغامقه وكل. دونك هذايا سي un autre type de laser qui est complètement différent اللي نجموا نستعملوه للعباد اللي عندهم دي تاش ولا بلايص هكا. معناها دكتور وسي او كا بار كا، مش الكل معناتها كيف. باهي معناها هيك تبدا عندها دي تاش وتحب تعمل لازير ايبيلاتوار في وجهها، يلزم تعمل تريتمون نتاع لي تاش قبل ومن بعد تمشي تعمل لازير ايبيلاتوار. البلايص اللي فيهم دي تاش نبعدوا عليهم ونجموا نعملوا لو لازير ايبيلاتوار. باهي اوكي، ويسالوا برشا السؤال هذاك عليه. يعطيك الصحه دكتوره. نمشيو للسوسه معنا هديل. مرحبا بك هديل. عسلامة. عسلامة لاله، مرحبا. بالله جست نحب نسأل اسكو السيونس دو لازير هذه تعمل مشكلة في البو ولا لا؟ فما عباد تلقى بشرتها حساسة، كيفاش تريتمون تعملها باش تنجم بعد تعمل السيونس هذه؟ فما برشا باسيونيت يسألوا لنا الحكاية هذه في الكونسلتاسيون. دونك اسكو اللازير يعمل الكانسير ولا لا، يعمل مشاكل في البشرة؟ لا، راهو لو لازير ما يأثرش على البشرة، سي لي غيون يو في هما اللي يأثروا على البشرة وينجموا يعملوا مشاكل. وفما سؤال آخر زاد ديما يسألوه لنا، اسكو لو لازير يعمل العقم ولا لا، ستيريليتي ولا لا؟ سورتو البنات اللي تحب تعمل في زون انتيم تبدا خايفه وتقول لك اسكو يعمل ستيريليتي ولا لا. راهو لو لازير ما يعمل ستيريليتي، راهو لو لازير عنده اون بروفوندور اللي هي دو كيلكو مليمتر او نيفو دو لا بو، على خاطر البوت انه هو دو ديتروير لا ميلانين نتاع البوال. اما ما ياثرش على ستيريليتي ولا ما ياثرش معناتها على ما عندوش دخل. ما عندوش دخل. باهي يعطيك الصحه. نمشيو للقروان معنا احمد. مرحبا بك احمد. عسلامة. مرحبا. كان بحديك راديو يا احمد سكر والله يخليك من غادي واسمعني كان من التليفون. باهي اوكي واضح مريض. مرحبا تفضل. اختي حبيت نستشير، انا عندي كل سحبه طلعت لي في شعري معناتها ايش؟ معناتها فراغات داويت بالعربي داويت بالسوري، ديجا انا تو وصلت حتى معناتها ندق في الجزائر في باقي ما فماشي معناتها حتى نتيجه، تحسها معناتها ما فماشي نتيجه معناتها. ديجا انا تو حتى الحواجب بداو يطيحوا زاد، واحد طاح جمله واحد مازال فيه شوي. حبيت نستشير فماشي معناتها حاجه دونك الثعلبة هي سي اون مالادي اوتو ايمون اللي هي تتحير في دي بيريود وتهدى في دوتر بيريود. دونك لو ستريس ولا حتى لو شونجمون كليماتيك ولا اي حاجه تنجم تاثر فيها وتزيد تهيجها تقعد. هذه سي اون مالادي اوتو ايمون على خاطر البدن يل سيكريت دي زونتيكور كونتر لو بوال، دونك يقتل البصيلات هذوكم، يقتل الشعره في بلايص بيان ليميتي. دونك تنجم تجي يا اما مدوره بلايص مدورين معينين، تنجم حتى تمس البدن كامل. دونك فيها انواع والبلاد هذه اللي هي ثعلبه فيها دوايات اللي هما دي كورتيكويد وبرشا حاجات اخرين. البي ار بي وحده ما يكفيش معناتها سي ان تريتمون سيمبتوماتيك البي ار بي. فما برشا حاجات تعمل انت والمرحله الثعلبه اللي عندك. باهي يعطيك الصحه دكتوره الله يخليك. فما شكون يسال فينا اسكو بعد ما نعمل ايبيلاسيون لازير في لي زيسيل اسكو نجم نستعمل دي دورون عادي ولا لا؟ مش directement après la séance. Directement après la séance, il faut appliquer une crème apaisante. ومن بعد نجم تستعمل ديودورون على روحك. باهي ما يقلقش معناه. ما يقلقش. باهي فما شكون زاد يسأل فينا اسكو نجم نكمل المكياج نتاعي نعاود المكياج عادي بعد ما نعمل ايبيلاسيون لازير في وجهي ولا لا؟ كيف بالنسبة للوجه directement après la séance, il faut appliquer une crème apaisante et cicatrisante ou écran SPF 50+. ومن بعد après 3 heures نجم تمكياج على روحك. باهي اسكو يسألوا فينا زاد
باغ اكزومبل فما عباد يطلع لهم شعر في وذنيهم خارج معناها وتلقاهم عندهم زيت شعر باغ اكزومبل في خشامهم اسكو فيزابل ينجموا يعملوا ايبيلاسيون لازير ولا لا؟ فما ليبيلاسيون لازير تنجم تعمل زاده في الخشم وفي الوذنين. فما رجال هذوما يطلبوها بكثره دونك تبدا لابيسامون صغيره على الاخر باش نعملوا حتى لي بوال لي فان الصغار. باهي يعطيك الصحه دكتوره. نمشيو لتونس معنا منير. مرحبا بك منير. اهلا عسلامة. عايشك الله يخليك تفضل. بربي يعني نحب نسال الدكتوره اللازير ينحيش الوشام ونجم نعملوا حسب التقريب شنو هو السوم نتاعو. لا الاسماء ما نحكيوش عليهم يا سي منير. عندي الاسوام يفرقوا من زون لزون معناتها مش كيف ما واحد يعمل لي مومبر انفيريور ولا يعمل لي زيسيل مش كيف ما تبدا زون صغيره تعمل لها لازير مش كيف ما تبدا زون كبيره دونك تفرق انت وزون اللي تعملها. باهي هكا هاو سي منير. وشام قديم اكل باللبره راهو مش نتاعك الرسمان هذاك باللفظ. شنو؟ الوشام باللبره قال لك القديم مش الرسمين ولا شنو؟ هذايا نوع اخر نتاع لازير سي لو لازير دي تاتواج لو لازير كو سويتشي اللي هو نحيو به التاتواج. دونك احنا معناتها لازم يعمل الباسيون اون كونسلطاسيون واحنا نشوفوا شنو التيب دو بيغمون اللي استعملناه قداش لو بروفوندور هذيكا وينجم يتنحى باللازير. واللازير دي تاتواج يحب له برشا حصص دونك كاين التاتواج داخل بالكدا في لازم اكثر دي سيونس وكان التاتواج سوبرفيسيال يولي اقل دي سيونس. باهي يعطيك الصحه دكتوره الله يخليك على التوضيحات هذه الكل. احنا مازلنا مكملين مع بعضنا من توا حتى كش للاربعه نتاع العشيه. تنجموا تطلبونا على 31 380 الف. موضوعنا اليوم هو ازاله الشعر باللازير وحاضره بحدنا الدكتوره دنيا بن جميع اخصائيه في زراعه الشعر وطب التجميل. مرحبا بتليفوناتكم على 31 380 الف. ما تبعدوش بعيد هنا راجعين.